شباب؟ شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اسف على التاخير لان كان مصطفى مريض، والله كان بيه قشعريره ما ادري شو يسموها. شباب اسف على التاخير، رجعنا لكم هسه فيديو جديد ووعدتكم بمسابقه. اليوم مسابقة ثالثة على جهاز مثل ذيك المسابقة، على جهاز هونر اكس 8 وكاميرا فلوكات وايباد. شباب ثلاث مسابقات. لا تلعب اخوي، خلينا نكمل. شباب شروط المسابقة: شارك الفيديو السبع اصدقاء عندك على الفيسبوك، على الانستغرام. الفائز الاول راح ياخذ الجهاز، والفائز الثاني راح ياخذ الايباد، والفائز الثالث راح ياخذ الكاميرا. فلا تقولوا لي مثل ذيك المرة تعاليق والافشار، هاي ما صدقوني. دخلوا على ذيك المسابقة واعلنت الفائز وراسلوا الفائز. يلا شباب دوس اشتراك وفعل زر الجرس وشارك الرابط، شارك الرابط السبع اصدقاء عندك على الفيسبوك، على الانستغرام. فشباب كاميرا، الفائز الاول راح ياخذ الجهاز، الفائز الثاني راح ياخذ الكاميرا، والفائز الثالث راح ياخذ الايباد. شباب شوفوا الاجهزة ورجعونا. وهسه شباب شفتوا الأجهزة. يلا شباب حملوا الفيديو وشاركه السبع أصدقاء عندك. بالعافية عمري ياخذها. وشباب ما راح أعلن الفائز إلا للوصول 10,000 مشترك. إذا وصلت 10,000 مشترك راح أعلن الفائز. الفائز الأول الجهاز، والفائز الثاني راح ياخذ الآيباد، والفائز الثالث راح ياخذ الكاميرا. فشباب طلب منكم طلب منكم طلب منكم، قناة الثانية بالوصف اشتركوا بيها، وإن شاء الله القرعة راح أنزلها. قلت لكم نوصل 10,000 راح أنزل لكم القرعة داخلين الولد بالمسابقة. يلا شباب حمل الفيديو وشارك السبع أصدقاء عندك على الفيسبوك وعلى الانستغرام. شباب واللي فاز يعني اريدكم تكتبون بالتعاليق مثلا من طرف فلان، من طرف فلان، من طرف مثلا مصطفى، وتجايب لي مشتركين. مثلا واحد جايب لي 100، والثاني جايب لي 20، والثالث جايب لي 10. ابو ال100 راح ياخذ الجهاز، وابو ال20 راح ياخذ الايباد، وابو ال10 راح ياخذ الكاميرا كمثل، يعني احنا بدنا نقول. فشباب اذا حبيتوا تشاركون بالمسابقه لايك واشتراك بالقناة وتفعيل زر الاشعارات، وشارك الفيديو السبع اصدقاء. يعني انتظرونا فيديو جديد. بس خلينا نحكي وشباب تابعوا الفيديوهات القديمة مال ام جويسم وابو جويسم، رجعنا لكم ان شاء الله. الكواليس بالقناة الاسبوع الجاي انتظروا فيديو من عندنا خرافي خرافي. والقناة شنو قدامك؟ شي يسحب ويانا مصطفى، قناته بالوصف تشتركون بها، راح يموتني والله، راح يموتني. خجلتني تاج راسي، رزق ورزق عائلتي. يلا شباب حمل الفيديو وشاركه السبع اصدقاء عندك. فلحظه قبل لا تروحون، ما اريد تفشرون بالتعاليق، ترى اللي يفشر ما راح اهتم له. اللي يفشر ما اعطيه هدايا. يلا شباب خاف ننام الناس شوية سوالف على كيف. قناتي الثانية بالوصف اشتركوا بيها، وقناة هذا اشتركوا بيها، ولا تنسون تشوفون وصلوني الف ها، لا تنسون تشوفون الفيديوهات القديمة. يلا شباب بس اسكت اوفا. تعال شباب بدلنا الثلاثة، اعلى ثلاثة اجابوا مشتركين وما حياخذون. شلوني؟ الفائز الاول ياخذ التليفون، والفائز الثاني الايباد، لا كاميرا. يلا ويانا شباب نشوف شروط نشوف جودة الجهاز ومواصفات الجهاز بالكامل. يلا ويانا. يلا شباب، مثل ما شفتوا مواصفات الجهاز بالكامل والكاميرا. يلا شباب، لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة وتفعلون الجرس وشاركون الفيديو السبع اصدقاء على انستغرام، على الفيسبوك، وتدخلون ويانا، وان شاء الله القرعة اسبوعين ونزل لكم القرعة، داخلين الولد بالسحبة، ومن نوصل 10,000 راح نعلن الفائزين. يلا bye. مليون اريدكم توصلون.